كي صبحتوا لاباس عليكم؟ هانيين كي دايرين مع الصحه؟ اموركم لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تكون اموركم مزيانه يا ربي. مهم هذا نهار اخر وجزء اخر من التخبيله ديال الصيف ان شاء الله، استعدادا لهاد الموجه ديال الحراره. مهم هاد الصباح هذا راه غادي نصبروا ان شاء الله بحول الله. جات واحد السيده هي اللي غادي تصبن ليا، حيت صافي انا الدار درتها كامله جمعتها كلشي، ولكن الصابون ما غاديش نقدر نصبنو بوحدي. وجات واحد السيده الله يجازيها بالخير تعاوني. مهم ان شاء الله هاد الصباح هذا راه مورا الفجر، المهم راه صباح الحال بشي نص ساعه هادي جات هي راه باديه يد الفوق، ومشيت معها حتى قادينا المسائل حتى صافي بدات. وان شاء الله هاد الصباح هذا غادي ندير معها، ندير شي هذا، ندير شي ملويات ولا مسمنات مربعات، المهم شي حاجه باش نفطروا على ما تصبن واحد شويه ويصبح نيت الحال، وغادي تلقاني درت المسمن. المهم هنا درت غير واحد الجبانيه ديال القمح ونص جبانيه ديال الفرص ونص ديال الفينو، درتهم خلطتهم. ان شاء الله غادي ندير واحد المعلقه ديال، المهم غادي ندور لكم باش تشوفوا. المهم راه تهرست ليا السيبوره، والله العظيم الا بقى فيا الحال تخملت تهرست فيه السيبوره. المهم غادي ندير واحد المعلقه ديال السنيده، وغادي ندير واحد المعلقه ديال هذاك سميتو مسحوق ديال الحليب. وهذا ما صورتش لكم ملي خلطت العجينه غير في داك البانيو، وانا اللوحه العجانه دلكتها مزيان وخليتها تطرخات واحد شويه، درت كويرات وخليتهم تطرخا واحد 5 دقائق، وبديت كنصايبتها وجدتو كامل ودرت مربعات حطيتهم والمقالي تيسخنوا، درت لهم عافيه مهيله وخليتهم تيسخنوا صافي، وبديت درت 2 مقالي دغيا حتى اللحجوجه تنحيدهم، اللحجوجات دغيا سربيتهم ما كاملاش نص ساعه، حطيت المسمنات ديالي وجدت الفطور ديالي على راحتي. المهم فطرنا بخير وعلى خير وصحه. نتوما فطوركم اللي كيشوف لا فيديو في وقت الفطور اولا الغداء بصحته وراحته ينوض يطيب حتى هو مليويات، يطيب مسمنات، حتى حاجه ما صعيبه. الواحد غير يكون شويه مدبر ومنظم، راه اي حاجه بغيتيها توجديها في الوقت، يا في الفطور يا في الغداء يا في العشاء، اي حاجه بغيتيها كتوجديها. خاص غير تكون شويه ديال التنظيم وشويه ديال التدبير والصبر. الكوزينه تتبغي شويه ديال الصبر، الا ما كانش الانسان صبور وينوض هكا متفائل ليها وفرحان بها راه ما تيعطيش فيها. خاص تكوني داخله وانت فرحانه بالكوزينه وداخله باغا طيبي، باغا توجدي، باغا تصايبي، باغا الحاجه تصدق ليك، بحال باغا دوزي شي امتحان واخا دائما راك فيها، ولكن دائما بقيتي تحسي براسك بغيتي ديري شي حاجه جديده، شي حاجه اللي تنجح ليك وتعجبك، ونهار على نهار تتلقايها احسن واحسن. هذا هو اللي خاصو يكون مع الكوزين، دائما تكوني متفائله وفرحانه بها. المهم راه غير هضره ودايزه، مهم الواحد يستافد منها، بنيت خصوصا البنيات اللي يلاه مزوجات ولا الله قابلات كيفكروا في الزواج وتباغيين يتعلموا باغيين. المهم كيف ما دوزنا حتى حنايا راه شحال دوزنا ديال تنديروا مسمنه شكل هندسي خطير. المهم حتى شي مره ان شاء الله ونهضروا على التجربه ديالي في الكوزينه في البدايات ديالي، غادي تضحكوا معايا مزيان عليها ان شاء الله. الله يجيب سلامه الوقت ونجلسوا نتحدثوا عليها ونديروا عليها شي فيديو ولا لايف ولا المهم شي حاجه بحال هكا ونهضروا عليها. المهم راه بديت التخمال ديالي. هذا التخمال راه كنصح به الناس سواء الموجه ديال الحراره اولا الاصلاح. حتى الاصلاح هكا بغى الواحد يصاوب شي حاجه في الدار، بغى يصلح شي حاجه، ما كننصحش ان يبقى الفراش في الدار نهائيا، واخا كل واحد باغي يصاوب غير شي حاجه بسيطه في الدار. حيت اش غنقول لكم، غير ديك الفرفره فاش ركبتها راه التراب وصل ليا القناه ديال الدار، ما عندهم حتى علاقه بالكوزينه، غير بديك الرجلين هكا سيرواجي، هذا غادي هذا جاي هذا غادي هذا جاي، كلشي تيترون. فاش يكون الفراش مجموع تكوني باغا تصلحي شي بليصه، باغا تصاوبي شي حاجه في الدار، هذا واحد التدبير اللي ضروري الواحد يديرو، ضروري مهم. واكيد ان خاصك الواحد يجمع بحال هكا ويطرف ويغطي باش نهار كيسالي كيجبد الحاجه وتلقاها نقيه. وما كنصحش ان الواحد يجمع الفراش ويخليه موسخ، جمعتي صبا باش نهار كتبغيه كتلقاه نقي. الا حيتي الا جات شي ظرف ولا جاتك شي حاجه ولقيتيه موسخ بحال ما درتي والو. انا غنقول لكم غير واحد التجربه ديالتي العام الفايت.
جمعته بحال هكا وصبنت كلشي مقاد. وكنت معوله ما نفرش تقريبا حتى لديك شهر 10، في الاول ديال 10 كيف ما القاعده، الاول ديال 10 هكاك، الاخر ديال شهر 9 فاش يبرد الحال تيولي الجو لطيف ويولي الجو زوين، الواحد تيتشهى تاني الفراش ويطلق زريبيات في دارو وهذا. كنت معوله هكا، ولكن سبحان الله، الله الانسان تيقولوا ربي تيدبر الامور. المهم جاتني واحد العمليه اللي صدفه ما كنتش معوله على ديال المراره مورا العيد، تقريبا في ديك السيمانه مورا العيد الكبير. صافي شدات عليا، هي كانت عندي ولكن هذاك سميتو تزيرات عليا، فمشيت عند الطبيب. وصلت واحد الحاله صعيبه اللي مازال حتى هي ان شاء الله غادي نتشارك معكم التجربه ديالي ديال المراره والاعراض والمضاعفات اللي وقعوا لي من بعد العمليه. المهم فيها حتيت كبير، نقدر ندير فيها فيديو ولا حتى جوج للاستفاده لا غير. مهم وقع لي المشكل، صدقت فاتحه في ذاك الوقت، صدقت كنت احتاجيت انني نفرج داري، حيت عرفتوا حنا المغاربه وماشي غير المغاربه، العرب كاملين مسلمين وهذا كاين ديك التآزر بيناتنا، ديك الزيارات، اللي مريض اللي فتح اللي عنده شي مشكل كنزوروه كنواسيوه كنمشيو عنده. المهم ضروري الناس غادي يجيو عندي وانا عارفه غادي نفتح، كاينين الحباب وصحاباتي والناس دياولي، رجال عيالات، المهم الناس اللي تيبغيونا والحمد لله كاينه واحد المحبه بيناتنا، كي غادي يجيو عندي غادي يزوروني خاصني نفرش داري. فلقيت فراشي نقي، كلشي موجود كلشي مقاد، غير جات واحد السيده الله يجازيها بالخير، مهم صديقه وتتعاون معنا ولله الحمد. عيطت عليها قلت لها كاين قالت لي دابا انا جايه. وجات عندي جلسات عندي حيت هي بعيده، جات شي 3 ايام، فرشات لي الدار، قدات لي المسائل وجدت لي حتى الحلوه، كلشي قداتو ليا. وفتحت وجيت لداري كلشي نقي كلشي مقاد، ما تمحنش مع الدار. هذاك باش الواحد خاصو ينقي ويطرف، حيت كيف ما تيقولوا العمل ديال اليوم ما ناجلوش الغد. في نفس السياق، اي حاجه ما تاجليهاش لمن بعد، قضي الغرض ديالك قبل باش نهار كتوقفي عليه كتلقايه مقاد، ما كتبقايش حايره ولا تالفه ولا تلقايه موجود صافي. وهذا سميتو لي هذا المسيح وهذا الشيء راه ضروري ما خاص الواحد يدوز نيت، ماشي صافي جمعت الفراش نخلي الدنيا مغبره، خاصني نيت نقي البلاصه اللي دزت منها، ما نخليهاش لاغد. صافي هذا البيت دابا انا كملته، نقيته مسحته غسلته، دفعت ليه التيدو جافيل الحيوط كلشي راه ما درت لكمش كلشي، حيت راه ماشي يومين غادي نديرها لكم في ربع ساعه، راه يومين ديال الشقه والتعب وسميتو. ولكن ولله الحمد فاش كتوصلي للنتيجه ديال النظافه، كيف ما تيقولوا النظافه من الايمان، فعلا النظافه من الايمان، كترتاحي كيعجبك الحال، كترتاحي ملي كتسالي. المهم هذه من واحد الناحيه اللي خاص ضروري نقولها لكم. واللي تيشوف لا فيديو متبعوا من البدايه الان، كنطلب منه ماشي امر وانما رجاء انه يهبط ويخلي لي البصيمه ديالو، يا راجل يا مراه يا ولد يا بنت، اي واحد كيتبعني كنشكرو كنقول تبارك الله عليك. خلي لي البصيمه ديالك، واللي تيشوف القناه لاول مره ما يترددش في الاشتراك، يهبط ويخلي يدير ابوني ويفعل الجرس باش دائما الجديد يكون عنده ووصلوا في الوقت. وتبارك الله عليكم. المهم دابا غادي نخليكم مع شي شويه د الموسيقى بين ما تسالي تاني ونبداو حاجه اخرى ان شاء الله. هذا واحد الغداء اللي بسيط غادي نتشاركو معكم، ودغيا سريع. هذا درتو في النهار الاولاني فاش كنت نخمم نيت الصالون وداكشي، ماشي نهار ديال التصغير. المهم هذا الغداء داكشي باش بغيت نشاركو معكم حيت ساهل. درت لادان دوف واحد المقله كبيره باش تكفاني الحوايج الاخرين اللي غادي ندير، والعطريه. المهم العطريه مليحه، كمون سكينجبير اختياريه اللي بغيت، غير هو هاد لادان تيبغي الحامض، تيبغي شي سكينجبير كتير، تيبغي شويه الخرقوم، تيبغي
القزبر حبوب هكا تيبغي شويه ديال الاعشاب منسمه. هذا لدن تيجي مع هذا الشيء غزال. المهم درت ديك البصله ودرت شويه ديال الربيع، شويه ديال داك القزبر ومعدنوس، واحد جوج وريقه ديال عصا سيدنا موسى، الثومه مع البصله وشحرتهم مزيان، ومع كنت الزربانه باغيهم يطيبوا دغيا. درت شويه البوطه متوسطه ما درتهاش نهيله. زدت واحد تقريبا 4 كاس ديال الماء، حيت كل ما كنتش زربانه غادي غير نمهل البوطه غيطيب غير في ديك لاصوص ديالته، غادي يطلق شويه د لاصوص غادي يطيب. وانا ندير ليه واحد شويه وغطيته خليته حتى طاب واحد ربع ساعه من دغيا هو تيطيب، ما تياخذش الوقت دغيا. وانا نطرفو لواحد الجهه، وحطيت معاه ثاني الكفته حيت ما بغيتش ندير قوه الماء نطيب هكا وتتكثر عليك غير الشقه. من طرفتو بحال داكشي تيديروا مالين كاسكروطات ديال هكا ديال اللي تيبيعوا في الزنقه هكا ديال الادان، تيديروش قوه المقالي، تيديروا حاجه وحده واحد طاوه كبيره هكا تيطيبوا فيها كلشي. المهم فرتت ديك الكفته حتى هي هكا في الجنب، حتى هي راه فيها شويه د العطريه مشرمله. المهم حطيتها حتى هي في الجنب، وديك لاصوص اللي غادي تكون فارقه نيت من ديك الادان غادي حتى هي طيب فيها. وغطيت عليها واحد ما كاملاش 10 دقائق، هذاك تقريبا شي ربع ساعه. الكفته حتى هي ما كاملاش شي 8 دقائق هكاك اللي درت ليها، تقريبا ما كاملاش 10 دقائق دغيا طابت حتى هي طربت حتى لواحد الجهه. وانا نصهد مع واحد جوج مطيشات هكا في الطرونشات، غير بغيت نصهدهم ما بغيتش نخليهم هكاك خضرين، صهدتهم غير باش يكونوا شويه مرخيين، باش اللي بغى يدير كاسكروط يديرو، اللي بغى ياكل هكا ياكل. المهم حطيته، اللي بغى شي حاجه داروه. في نفس الوقت راه كنت نطيب الفريت، وجدت معاه الفريت في نفس الوقت، وحطيت معاه الخوص، حطيت معاه كيتشوب، حطيت معاه المهم داكشي اللي كان عندي في الدار حطيته، باش اللي بغى يدير كاسكروط راه تيديرو، اللي بغى ياكل هكا تياكل. مهم غدا سريع وزوين ولذيذ وتيعجب الوليدات، هذا هو الاهم، تيعجب حتى الكبار حيت شي حاجه اللي زوينه. يقدر اللي ما بغاش يدير كاسكروط هكا راه يدير في طبيسيل وتيدوز عادي بحال تياكل مريقه ولا. المهم تيجي داكشي زوين ومتول وراقي، وشي حاجه ديال الصيف ديال هاد الحراره نيت، لان كتوالم معاه بزاف وما بقاوش يبغيو هذيك المرقه وداكشي، ولا تيبغيو هادشي اللي ولاو تيبغيو الدراري دابا فاش تيسخن الحال تيبغيو غير شي حاجه خفيفه. بحال هاد الوصفات هادو السراع ساهلين هما اللي يعتمد الواحد فاش يكون باغي يدير شي تخميله، باغي يشقى، باغي يجمع شي حاجه، عنده شي غرض خارج ولا شي حاجه، يدير بحال هاد الوصفات يوجد ليهم هكا يحطوهم يكونوا موجودين على اليد، صافي كتجي كتوجدي كلشي دغيا دغيا. وغادي نشارك معكم الجزء الاخير من التخميله اللي درت في النهار الثاني الاخير. مهم جمعت الفراش ديالي، عمرت دوك الكوانات ديال الصالونات، دوك المانط اللي ما باقيش غادي نخدم، الفراش اللي مالكوفر ليا داكشي الغليظ كاع اللي سخون كلشي عمرته قديته صافي، وستفت عليه دوك المخاد وداكشي اللي كان بقى ليا من الجزء الثاني اللي كنت شاركت معكم. بقاو لي هاد الكويطات، بقاو لي المخاد، بقاو لي شحال من حوايج، صافي ستفت كلشي حتى لصقت كلشي مع السقف. المهم ديكور اخر للصالونات، ما بقاوش في الارض ولا لاصقين مع السقف ولا واصلين للحيط. المهم ستفت قديت الزرابي في دوك الطبالي. المهم نتوما تتشوفوا معايا اللمسه الاخيره اللي كترتاحي تتولي تدفعي الكراط والماء وتتنقي الدنيا. وهذا الصيف تيبغي الماء نيت الواحد يسيق وينقي ويجمع. المهم خليت هاد التفريشه هادي في داك الصالون مع الماكينه ديالتي، جات زوينه ومع هاد الفراش ديالها بارد، خليتها ما جمعتهاش مولفه تنجمعها وتندير هكا غير شي زربيه. وعندي شي زرابي حمرين غير طبين بحال المنطات، كنت تنفرشهم باش نغطي الارض تنقص عليا الجفاف، ولكن هذا العام قررت ما نديرهمش حيت حتى هما كيكون فيهم الغبره والحساسيه فيا، تنولي تنشم ديك ريحه الغبره تنبقى غير مريضه الصيف كامل تندوزو مريضه. هذا العام قررت ما ندير حتى حاجه، غادي ان شاء الله دابا انت الاخر ما كاين اللمسه الاخيره هي فاش غادي نفرش هذا الصالون اللي كتشوفوا دابا، غادي نفرشو ان شاء الله بشي واحد الفريش هكا بارد، ونقادو غير هكا لشي ضياف الا جاو يلقاوه هكا مقاد ما يبقاوش واقفين ولا عاد بقيت تحطي لهم الفراش. غادي نقادو يكون على اليد ولله الحمد. دابا الامور استقرات كلشي غادي مزيان، تنطلبوا السلامه للامام يا ربي. والله الا لقينا في شي فيديو ما احسن من هذا، وتبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله.